les gens doivent nous envoyer procuration via l'imprimé G2 et le safe parcours. Il doit porter le cachet et donc du président, le numéro de la carte nationale et l'arrivée. باش ندخلوا في العمل البين et surtout كل الامور واضحه. Donc le quorum est atteint, on gagne un peu alors nous avons 20 clubs qui sont affiliés, donc présents 11 clubs. Certains clubs ici présents, la G2 n'a pas été signée. Ici, elle a été signée, elle ne porte pas de cachet. Donc, afin de prendre des précautions pour les prochaines saisons. Et là, le quorum est atteint, donc nous sommes 11 clubs sur 20. Merci. Alors, dans l'ordre du jour que vous avez reçu, l'ordre du jour, في جزء الجمعة العامة. كاين الجمع العام اكستراوردينير اللي هو غير عادي باش نشوفوا فيه القانون الأساسي والقانون العام ثم les procédures administratives et trésorerie. Donc le quorum n'étant pas atteint, nous reportons l'Assemblée générale à une date ultérieure. Le fait que le quorum n'est pas atteint, on doit atteindre les 3/4 des voix et non pas les 3/4 des clubs ou la 50%. C'est 50 qui doivent être présents et puis les 50 qui doivent représenter les 3/4 des voix. Donc on a discuté avec le comité olympique et avec le représentant du ministère. Donc le quorum n'est pas atteint. Donc nous passons aussitôt à l'Assemblée extraordinaire. لا غير لي دو تير ديال الممثلين ماشي كأصوات ديال الممثلين ماشي كأصوات كاين الفرق كاين الممثلين راه ماشي هو الأصوات. Bon, de toutes les façons, dans les deux cas, الأصوات اللي لا غير نكونوا بالحق ونعاودوا. vous avez raison. يمكن نغلط, c'est-à-dire les 3/4 représentant les clubs. الأصوات الأصوات راه خصنا نحسبوا الأصوات وغادي هذيك الساعة نشوفوا واش كاين ولا ما كاينش. هذاك شاشطنا أنا عندي تساؤل قبل ما نروحوا لاسومبلا. الجمعيات اللي عاد انخرطت عاد واش تتحسب في باش يكون النصاب ولا ما كتحسبش؟ لأنه لما تحسبها راه كاين نصاب. ما حسبناش الأندية الجديدة يلا باش de toute façon je vais faire l'appel هو البروبليم دو بروكوراسيون اللي ما كانش كاينه. لا حنا هذا ماشي مشكل. حنا غير بالنسبه نكونوا كنحسبوا حتى الانديه اللي يلاه تخلقات ونحسبوها ونلقاو النصاب ماشي هو، حيت تنجمعوا عدد الانديه ونضربوه في لي دوتير تلقاو ما عندناش النصاب. يمكن يكون عندنا نصاب حنا بغينا نروبورتي. ساشون كو الجمع العام العادي كيتبدا هو الاول والجمع العام الغير عادي كيتبدا هو الثاني في قانون الجموع العامه. دونك غنبداو بالجمع العام العادي. الجمع العام الغير عادي فو كو لي كونديسيون تاع الماتش ديالو vu que les articles اللي كان خاصكم تناقشوا اليوم كانوا بصون وسط الوزاره خصهم بعلموا عاد تحطوا فيهم في الجمع العام. دونك ما توصلناش حنا بلي زارتيكل كونسيرنون l'Assemblée générale extraordinaire, donc ما يمكنناش نحطوا فيهم. بلاتي غادي نعطي واحد يمكن إلا عندنا كورم ديال l'Assemblée générale extraordinaire. En pécunier, l'Assemblée générale extraordinaire et nous proposons les changements d'Ixara, le ministère. Min sera accepté par le Jamil Amdena parce que les gens sont là. Non accepté, pourquoi n'a pas été accepté au Moramo Kiram. Je pense. Nas, oui, il n'y a pas de problème.
الاستاذ الله يرحمه. غير بالنسبه للجمع العام الغير العادي جينا باش نناقشوا القانون 3009 اللي بغى يسري علينا نورمالمون القوانين بغينا نطبقوه تاع 3009. هذا هو الجمع العام الغير العادي اللي جاي. داكور. دونك الا كنا بغينا نناقشوا، الا بغينا نديروا الجمع العام العادي، دونك غادي نكونوا تنديروه بالقانون القديم ماشي القانون الجديد، ماشي 3009. اشنا هو جدول الاعمال ديال اشنا هما النقط اللي غادي نناقشوا في جدول العمل السنوي. غير باش نفهموا لينا هذا هو المشكل. فوالا النقطه اللي طرحتي عندك فيها الحق، متفقين معك، ولكن واش هذا القانون تفاليدا من طرف الوزاره باش تخدموا به ولا لا؟ حنا واش توصلنا لدي زارتيكل واش توصلنا لهم ولا لا؟ حنا ما توصلناش بهم. دونك حنايا واخا تبدلوا الان، حنا باقي غادي نديهم وندرسوهم وبعد ديك الساعه نديروا لا فاليداسيون ديالهم. فوالا دونك واخا تفاليديهم دابا راه ما يمكنش تخدموا بهم، لان القانون النظام الاساسي ديال الجامعه حنا اللي تنفاليديو. النظام هذا غادي يكون غير مشروع مقترحات منكم نتوما باش هذا فوالا. يعني النقطه اللي ذكرتي على انه غادي دير تعديلات وفي الجمع العام العادي غادي يطبق هذوك التعديلات. ما غادي يطبقوا، يمكن نديروا الجمع العام الغير العادي ونحطوا القانون ديالنا ونمشيو حتى تعطينا التاهيل الوزاره وعاد نديروا جمعنا العادي بالقوانين الجديده. ودابا انتم اللي دعيتوا ولا فهمتي لانه هذه الاشكاليه ديال الجمع الجامعه. العام هذه كيتطبق في كاع جميع البنود اللي خصها دار فيها الكلاسيكيه اللي موجوده في القانون ياك، وكتبدا من موراها في اي جمع عام. عمرنا ما كنبداو بجمع عام غير عادي الا ما كان جمع عام غير عادي فقط. انتم عندكم جوج جموع عامه، هادشي اللي قلت باش نشرح لك عندنا جوج جموع عامه. دونك حنا ما غنبداوش بالغير العادي وعاد العادي. كون جيتو هنايا غديروا جمع عام غير عادي فقط غنمشيو معاكم في المسائل. سوف كو الجامعه كان خاصها تعطي المشروع ديال لي زارتيكل اللي بغيتو تبدلوا. هادشي اللي كتقول انت تدرس من طرف الوزاره وتوافق عليه الوزاره وكتصيفطوا الانديه وكدير لاسومبلي ديالها اكستراوردينير وكيتوافق. هادشي اللي كتقول كله صحيح. سوف كو دابا هاد الشروط هادو ما كيتوفروش عندنا لا حنا في الوزاره فهمتيني. حنا كنهضروا قانونيا ابخي نتوما بسم الله. Bien. Donc la structure, donc on s'en في الجمع العادي الأسامبلي جنرال أوردينير. الجمع العادي أوردينير دابور كي ندخلو ديك الساعة ندخل في المناقشة تاع. Donc je pense que le quorum est atteint, qui manque de compte. Il y a 11 clubs sur 21, sur 20. Et il y a certaines procurations qui malgré tout qui n'ont pas été acceptées parce qu'ils ne portaient pas soit le cachet, soit autre chose. Donc c'est pour ça qu'il n'y a que 11 clubs et normalement nous avons, et vous êtes ici, au nombre de 19. الله يخليك. راه حتى الجمع العادي، حتى الجمع العام العادي الا كان ما عندناش القرون في ديال الغير العادي راه ما عندناش في العادي. حنا ما كنهضروش على العادي، حنا دابا صافي العادي صافي. الجمع انا تنقول حيدنا الغير العادي، دابا بغينا نشوفوا القرون ديال الجمع العام العادي اش تيقول القانون فيه. C'est 50 plus 1. الناس زائد واحد. C'est pas صافي ما دونك ما كاينش ما دايرينش 30 صفر. فهمت دابا الرئيس قال لي النظام الاساسي ديالكم النظام الاساسي للجامعات الرئيسيه. Le quorum est atteint et les clubs, donc je répète 11 sur 20 et nous passons à l'ordre du jour. Donc les vérifications de pouvoir ont été faites ensemble avec le ministère et le comité politique. Donc c'est ce qui nous a arrivé pour arriver à 11 au lieu de 19. Donc le troisième point c'est allocation du président. Je vais être bref et surtout toucher les نقاط أساسية اللي كنعيشوها هاد الرياضة ديالنا اللي هي البادمنتون. Donc monsieur madame Luna, représentant du ministère de la Jeunesse et des Sports, monsieur Nas aussi représentant du ministère des Sports
et nous avons Maître Belmahi, représentant du comité national olympique. Donc je vous souhaite la bienvenue. مرحبا بكم surtout الناس اللي جاوا وارحبوا بالانديه العشرين اللي جاوا surtout اللي جاوا من بولميما وابعد نقطه اللي جاوا جو كوا ما عقلتش النقطه اللي قال لهم الميزانيه لا نجي ولا بعد من مرة واخا جاي نسلم ما علينا بسم الله الرحمن الرحيم ايها الاخوه أرحب بكم باسمي ونيابة عن زملائي أعضاء المكتب المديري لنتدارس البيلون ديالنا ديال 2016-2017 واخا طرحنا عليه ولكن أوعدكم أن هذه آخر مرة فاش كنديرو الجمع ديالنا متأخر ب4 شهور، 4 شهور وانتم عارفين علاش تأخر. دونك وضعية البادمنتون الحمد لله جينيري غادية sauf certains petits problèmes auxquels on s'est heurté. Problèmes qui peuvent trouver des solutions quand il y a les gens devant nous. Heureusement, la relation entre le ministère et la fédération, le comité olympique et la fédération ont été toujours excellentes. De par les 2 dernières années où, tout le monde, vous le savez, on n'avait pas de subvention pour des raisons ou une autre, chose que nous avons expliqué dernièrement et nous avons eu gain de cause. Et on nous a débloqué quand même à la dernière minute notre subvention. Et je pense que maintenant on est sur les rails et il faut profiter sur cette situation. Bien sûr, nous avons été absents pendant 3 ans à peu près sur certaines scènes, que ce soit continentales ou régionales, mais nous avons repris cette année en participant au championnat arabe où, en votre nom tous ici à l'Assemblée Générale, je félicite les joueurs qui ont pu avoir d'excellents résultats par rapport à l'Union arabe. Et aussi participant au championnat d'Afrique où nos athlètes ont démontré qu'ils peuvent faire encore mieux que les résultats. Quoi il était moyen, vu, il y a plusieurs choses, plusieurs ingrédients pour être dans le carré de 4 ou bien dans le carré 8, mais quand même, nous avons raté notre qualification au 8e de finale. Ceci est dû à la non-préparation de nos joueurs parce qu'ils sont venus et participer au championnat d'Afrique. Mais en tant les gens techniciens qui sont ici présents, comme vous voyez que le score, Nigeria, qui est normalement champion d'Afrique, on allait applaudir quand même, parce que perdant à 21-17, 21-16, pour moi, le Marocain a gagné. Parce que le Nigérien, soit il est venu de l'Indonésie, soit il est venu de la Malaisie, avec préparation d'1 mois. Donc, le fait qu'il gagne déjà 17 points ou 15 points, pour moi, c'est excellent. Je ne passerai pas en félicitant le joueur marocain qui a remporté l'Open international d'Algérie, et c'est la première fois dans les annales de l'Afrique qu'un Open soit remporté par un Marocain et un Africain en même temps. Donc ça a créé une surprise auprès de la Fédération internationale. Ce qui veut dire que si on dispose de moyens plus adéquats, nous pouvons faire encore mieux. Bon, je remercie les gens du ministère avec qui on s'est réunis à plusieurs reprises pour arrêter le bilan, pour arrêter la subvention. Bon, on n'a eu que 50% comme tout le monde. C'est déjà
Ça s'est débloqué quand même après 2 ans. Et je dois remercier aussi les gens du comité directeur de la fédération qui ont supporté cette situation pendant longtemps, ainsi que les clubs. Pour les clubs, j'ai toujours dit que nous devons réserver une subvention aux clubs, surtout ceux qui remportent le championnat du Maroc par équipe, ceux qui remportent la Coupe du Trône, ou ceux qui organisent leur tournoi national. Donc, c'est un projet que je vous propose que ça soit appliqué pour l'année peut-être 2017-2018, quand on va élaborer le budget avec le ministère. On va essayer de défendre ce dossier envers les clubs qui remportent le championnat et qui remportent la Coupe du Trône, parce qu'ils doivent participer au championnat d'Afrique des clubs champions, ou bien avec les Arabes aux clubs qui remportent la Coupe ou le championnat, parce que le Royaume du Maroc doit être présent dans ces compétitions. Il y a بعض الناس اللي كيحاولوا يدخلوا la confédération africaine وكيحاولوا وبعض الاخوان في راسهم ان حاولوا يدخلوا لنا البوليزاريو كفيدراسيون في la confédération africaine. Mais on était كنا واقفين على رجلينا حتى حيدنا هذاك المسائل، والوزاره كانت في راسها، واللجنه الاولمبيه كانت في راسها، ووزاره الخارجيه كانت في راسها، والحمد لله انتصرنا باش ما تدخلش هذه الجامعه معنا في الكونفédération africaine. Donc je vous remercie, et puis on aura le rapport moral où on peut discuter pas mal de points. Et si vous le permettez, s'il n'y a pas d'intervention, je peux passer la parole au secrétaire général pour la lecture des rapports moraux. Merci. بسم الله الرحمن الرحيم. السيدة ممثلة وزارة الشباب والرياضة، السيد ممثل وزارة الشباب والرياضة، السيد ممثل اللجنة الوطنية الأولمبية المغربية، السيد ممثل السلطة المحلية، السادة رؤساء الأندية والجمعيات الرياضية، السادة ممثلو الصحافة والإعلام، أيها الحضور الكريم. بعد الجمع العام السنوي الذي انعقد بالدار البيضاء بتاريخ 25 مارس 2017، ها نحن على مشارف قرابة سنة كاملة حبل بأنشطة متنوعة لرياضتنا الأولمبية البادمنتون نطلعكم عليها من خلال هذا التقرير الأدبي، آملين أن نكون حققنا ما تعهدنا به أمام أنفسنا وأمام الوزارة الوصية، بل وحتى أمام الرأي العام الذي أصبح بفضل التطور التكنولوجي ووسائل الاتصال يتابع كل صغيرة وكبيرة. اسمحوا لي أيها السادة قبل التطرق للتقرير الأدبي أن أتقدم لكم جميعا بالشكر الجزيل لتحمل متاعب السفر للحضور في هذا الجمع أو بهذا الجمع العام المبارك، الشيء الذي يعني أنكم تولون للبادمنتون مكانة خاصة. كما أود أن أشكر من خلالكم معالي وزير الشباب والرياضة الذي اهتم جديا بملف جامعتنا وكل عاملين تحت إمارته، والسيد رئيس اللجنة الوطنية الأولمبية المغربية وأعضاء مكتبه التنفيذي على الدعم المادي والمعنوي المتواصل لجامعتنا. كما نبارك لهم جميعا كل مجهودات التي يبذلونها لصالح الرياضة المغربية، آملين أن يكلل عملهم بالتوفيق والنجاح، وأن تنتزع بلادنا شرف تنظيم كأس العالم 2026 تحت القيادة السديدة لجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. ومن خلال التوصيات التي تمت في الجمع العام السابق والتي تمركزت حول الحكامة في التسيير والتدبير، وكذلك التركيز على العمل الميداني في الأندية باعتبارها المشتل الخصب لإنجاب الأبطال، إضافة كذلك إلى الاهتمام بالعناصر المكونة للمنتخب الوطني وتأهيلها لتلعب الأدوار الطلائعية في الملتقيات القارية والدولية. ولتحقيق هذه التوصيات وبلورتها إلى أنشطة كان لابد من إعداد برنامج متكامل ليشمل تكوينات تخص اللاعبين أولا وكذا المدربين والحكام معا، حتى يتمكن الجميع من مسايرة ما جد في عالم البادمنتون لتحقيق الأهداف المسطرة
لتنمية هذه الرياضة. ومن بين الأنشطة والمنافسات نجد كأس العرش والبطولة الوطنية للفرق، إضافة إلى دوري الكوكب المراكشي الذي كان خاصا باللاعبين المصنفين، ودوري المركب الرياضي زناتة، ودوري المنارة، ودوري الوداد الرياضي المفتوح. لقد أشرف المكتب المديري على تنفيذ ما جاء في برنامج الأنشطة الرياضية المسطرة للمدة الممتدة من تاريخ عقد الجام العام العادي 25 مارس 2017 إلى غاية 30/11/2017، أي الموسم الرياضي 2016-2017، حيث نظمت الجامعة البطولة الوطنية للفرق شبان وشابات وكبار وكبيرات. تم ترتيب الفرق، حيث عادت المرتبة الأولى لفريق الكوكب المراكشي، في حين حظي فريق المنارة بالمرتبة التالية في فئتي أقل من 17 سنة ذكور وإناث. أما فريق الوداد الرياضي فقد احتل الرتبة الثالثة في فئة الذكور أكبر من 17 سنة، وفريق المركب الرياضي زناتة في فئة أكبر من 17 سنة إناثا احتل الرتبة الثانية. وستجدون النتائج مرفقة بهذا التقرير. نمر مباشرة إلى الصفحة الثالثة. غير خاص بالنتائج لا اسمه عفوا. أما بالنسبة لكأس العرش فقد أجريت أطوار بمدينة الزهور المحمدية يوم 21 يناير 2018 بقاع المغطاة العالية، وقد كان الفوز فيها من نصيب فريق الكوكب المراكشي الذي توج بهذه الكأس الثمينة. فهنيئا لفريق الكوكب المراكشي لاعبين وأطر ومسؤولين على التتويج المزدوج وللمرة الثالثة على التوالي، دون أن ننسى من طبيعة الحال شكر جميع الفرق المشاركة التي نتمنى لها حظا أوفرا في المنافسات القادمة. ونغتنم هذه الفرصة لنشكر ونهنئ الأندية التي نظمت بطولتها الوطنية أو دوريتها الوطنية، ونذكر منها نادي المنارة ونادي الكوكب ونادي الوداد البيضاوي ونادي نادي زناتة. بالنسبة للمنافسات الدولية شاركت الجامعة في عدة تظاهرات رياضية، ابتدأت بالبطولة الإفريقية للكبار بدولة الجزائر التي أبلى فيها المنتخب المغربي البلاء الحسن بعد تأهله لدور ربع النهائي على حساب فريق السيشل والفريق الإثيوبي، في حين انهزم مع الفريق النيجيري، حيث تألق لاعب المنتخب المغربي بلال حرام بفوزه بالميدالية الذهبية في الدولي المفتوح الذي نظم بنفس الدولة الجزائر. وللذكر فهذا أول دوري مفتوح يفوز فيه لاعب مغربي إفريقي. أما بالديار التونسية فقد أبان لاعب المنتخب عن قدراتهم ومهاراتهم حين قدموا مباريات صفق لها الحاضرون، وقد استطاعوا الحصول على المرتبة الثالثة في الترتيب العام في البطولة العربية. بالنسبة للدوري الدولي المفتوح نظم بمدينة الدار البيضاء. La parole au trésorier, c'est Dewish Mohamed. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أعزائي، أتقدم لتقديم هذا التقرير أسميه بتقارير الأرقام. الكل يعرف أن هذه الأرقام بذل مجهودا جبارا، رغم أن المنحة لم نتوصل بها خلال 3 سنوات. قد سبقني أخي نائب الكاتب العام بذكرها. إليكم هذه الأرقام كما موجودة في الجدول الذي أمامكم.
بالنسبة لانخراطات ليغ الكلوب 17650 dirhams. Recette Open International 104 66 104 066 29 centimes. Avance, donc, c'est 34 300. Les frais locaux administratifs de la fédération, 2500. 2500 dirhams. Petit matériel, 4490. Assurance, 25 000 dirhams. Salaire du personnel administratif, 36 000 dirhams. La CNSS, 18 000 dirhams. Le total de frais justiciaires. Congrès international, 12 502 17 centimes. Pour le total montant des suspensions, 156 000 dirhams, 16,29 centimes. Pour des frais de déplacement, transport, hôtel, repas, autres dépenses, 13 057 dirhams. Déplacements nationaux, 36 851,82 centimes. Manifestation nationale, 60 658, 17 centimes. Pour les salariés personnels, 11 688. Entretien des infrastructures, 3681. Développement, 93 658. Autres frais pour le total, autres frais des fonctionnaires, 3514. Code de communication, 13 130,45 centimes. Organisation, compétition, 474 790, 75 centimes. Pour les débiteurs divers, 825 864,37 centimes. Le total reçu, 880,66 centimes. Pour cotisation de la fédération, 15 642,59 centimes. Secrétariat, 2500. Prix de récompense des stages, 124 087,60. Les frais de justice, 12 000 dirhams. Avion et agio et frais bancaires, 376,72. Pour le matériel sportif, 6 280,64 centimes. Autre investissement, 11 471 dirhams. Le total des enfants, 981 980. Les divers débiteurs divers de 2014-2015, 389 818,57. 2015-2016, 298 818,06. Pour le 2016-2017, 825 864,37 centimes. Et merci.
Donc, ce que je vous promets que l'exercice précédent, le rapport financier sera fait aussi en arabe. Nous allons faire l'effort pour faire le rapport moral en arabe. Donc, la saison prochaine, vous aurez aussi le rapport financier en arabe. Bien sûr, vous trouvez en bas une classement, mais dans la convention d'objectifs signée entre le ministère de la Jeunesse et du Sport et la Fédération royale marocaine de badminton est estimée à 1 726 375. La subvention reçue en date du 11-12 est de 863 185 50. Donc, heureusement qu'on a reçu cet argent, mais فلات سور تيران ما سور تيران مرحبا بكم مرحبا بكم. الوغ انا غير عندي بعض الملاحظات على التقرير الادبي. فالتقرير الادبي انا اقول انه هو الوجه الحقيقي ديال اي جمعيه او جامعه او لانه هذاك هو حيت نبغيو نعرفوا جامعه ولا جمعيه اش دارت تنحلوا التقرير الادبي. فانا عندي عده ملاحظات على التقرير الادبي وغادي نقول من بينهم وماشي ملاحظات اللي يمكن لانه حرام انه كيدار واحد مجهود كبير وما تلقاوش داخل التقرير الادبي. ما كاين مجهود كبير، انا كنقول كبير بالنسبه حيت الا شفت التقرير المالي يندى له الجبين انه كاع نناقشوا التقرير المالي بهذاك لي شيفر اللي ونكونوا عندنا هاد النتائج ويكونوا عندنا هاد النجاح حتى لهنا وكاين عندي. فاولا اقول انا بعد الكرونولوجيا ديال الترتيب ديال التقرير الادبي. فمثلا كاينين تظاهرات اللي شاركوا فيها الفريق الوطني وشارك الفريق الوطني، فنمشيو غير بالاولى والثانيه والثالثه. مشينا بدينا بالاخرى وتبعنا اللي تابعها وعاد تبعنا الاخرى. كان عندنا لوبن انترناسيونال دو كازا تبعوا الشامبيون الشامبيون اغرب بعدنا تبعها في الشامبيون دافريك. هذا اول ملاحظه. اول حاجه بالنسبه للتذكرات كاينه جامعه اخرى، الجامعه الاخرى اللي تخلقات واللي في الحقيقه اليوم ما حد المسؤولين على الرياضه حنا كنسالوهم، لانه القانون 30/09 ولا القانون قبل من 30/09 كل رياضه تتمثلها جامعه واحده، لا يمكن ان تمثل في جوج جامعات. ويمكن الناس الوزارات يقولوا هذيك الجامعه حنا ما تعرفوهاش، ولكن هذيك الجامعه كتنشط في مدن ديالها، وكاينين ممثلين ديال الوزاره داخل كيمثلوا السيد الوزير في دوك المدن، تيمكن يوقفوا الانشطه ديال هذيك الجامعه اللي غير شرعيه. فاحنا تنطلبوا الوزاره انه جامعه غير شرعيه ما معترفش بها ما عندهاش الحق دير تظاهرات رياضيه، ما عندهاش الحق. القانون 30/09 تيمنعها، وكاين القانون 30/09 جاب غرامات وجاب عقوبات جديده، كاع جاب العقوبات دابا ما بقاش داك القانون اللي كان. فاحنا اللي تنسوا من الوزاره ومن الكوميتي اولمبيك انه يمشيو مراسلات للعمال، يمشيو مراسلات للمديرين الجهويين والمديرين الاقليميين في الوزاره باش هذا العبث يوقف. لينا اليوم ها هو في البادمينتون انا تنبهكم غدا راه غادي يولي في السيكليزم، غدا غادي يولي في كره القدم، لا غدا غادي نوليو الفوضى غاديين فيها، غادي تولي بلادنا فيها الفوضى. فانا كنلتمس منكم في هذا الجمع انه يكون حد لهذا المشكل هذا، لان هذا مشكل عويص. انا نقول لكم حنا كانديه عندنا مشاكل، حيت تيسمع مثلا هذا الحد حنا ما لاعبينش ولعبات جامعه اخرى تيقولوا الاخرين لاعبين وحنا كاع ما لاعبين. هادو الابطال ديالنا ولا المنخرطه اللي عندنا تيقول لك انتم ما خدامينش. يا الله واحد اللي مفهمو اللعب ولا لو بارون ولا الصحفي ولا والاخرين خدامين انتم ما خدامينش. فاحنا الله يخليكم تلتمسوا لكم. هذه اول نقطه. بالنسبه ثاني نقطه بزاف من النقط كاين 14 ولا 15 ماشي الاول زيد. هذيك ديال الدوري اللي دار نادي الكوكب الرياضي المراكشي راه ما درتوش التاريخ ديالو في التقرير. راه كان لو 5 فبراير 2017 في قاعه العزوزيه، ماشي قاعه الشطرس. لو 5 فبراير 2017
بالنسبه للتقرير الادبي فانا احبذ انه التقرير الادبي يكون تقرير ادبي وليس تقرير ادبي وتقرير تقني. راه فيه التقني والادبي هذا، وإلا كان تقني وادبي راه نساو فيه شي حوايج اللي هما ضروريين خصهم يتقالوا، اللي هما تيرفعوا من العمل ديال الجامعه ومن العمل ديال الانديه ديالنا. الله يخليكم. التقرير الادبي تلقاو نتائج ديال البطوله الافريقيه والبطوله العربيه، والنتائج ما كاملاش. تتلقى في الفرق وحنا عندنا نتائج جد هامه. كتلقى باغ اكزومبل، انا نعطيكم بالنسبه للبطوله العربيه كاين ادم كلاس دوزيام اون دوبل اي تروازيام اون سامبل في الانديفيدويل، طلع للبوديوم. المغرب طلع للبوديوم مع مصر والجزائر وقيامه ديال السعوديه والناس اللي عندهم لي مويان والناس اللي عاطين لهذه الرياضه امكانيات كبيره، وطلع بلامو طلع دوزيام اون دوبل، كسيكس طلع تروازيام اون سامبل تروازيام اون دوبل، الريحاني طلع تروازيام اون دوبل. هادو راه نتائج تشرف بلادنا وتشرف جامعتنا وتشرف الاطر ديالنا اللي تيشرفوا على هاد الوليدات. فاليوم ما تلقاوهاش هنا. تنجيو ما تلقاوش لو كلاسمون انترناسيونال تاع هاد الوليدات ديالنا. الوليداتنا ولاو داخلين في لو كلاسمون انترناسيونال، تدخل البي دبليو اف وكدير لو كلاسمون تيخرج لك لو كلاسمون. كتلقى ادم مرنيسي مكلاسيك، واش مكلاسي 296 في البادمينتون في لو موند اونتيي افيك دي مليون دو ليسونسيي، وما نذكروش هذا انجاز. ما راه هذا انجاز باش يكون وليد تحت 200 رتبه 296 عالميا جونيور، وتحت في السينيور ميم مع السينيور تحت 337. فهذا ما فهمتش انا علاش ما يكونوا وكلهم. راه تنقول انا ادم لينا واحد جونيور ميم لي سينيور تتلقى اسميت وفي لو دوبل في لو سامبل في كل شيء. هما لي ريزولتا اللي دخلتوا لو سيت ديال الجامعه الدوليه دابا غادي تلقاو هذا لو كلاسمون محطوط، دخلوا سميه بسميه ديال الفريق الوطني. اليوم حنا وليداتنا ولاو مصنفين على المستوى العالمي، فنفتخروا بهم ونحطوهم في التقرير الادبي والناس يعرفوهم والوزاره تعرفوهم، لان تعرف انه راه كاين عمل. راه ماشي تنقولوا غير راه درنا بطولات المغرب درنا دوري، راه بطولات المغرب يمكن نديروها ويمكن نديروا دوري، ولكن هذا الشيء هذا يمكن يقولوا لنا راه المستوى ديال البادمينتون ماشي عالي. اسيدي راه المستوى عالي، راه كلاسا في الشامبيون العرب وكلاسا في الشامبيون دافريك وفي الكلاسمون انترناسيونال. ها هو دخلوا البي دبليو اف وغتلقى. بالنسبه كاينين دي كونغري اللي مشى لهم مثلا السيد رئيس الجامعه، فهذيك راه دبلوماسيه موازيه رياضيه، راه تيمشي تيمثل المغرب، راه خصهم يتحطوا. راه هذا الراجل اللي مشى ومثل المغرب وما كانش البوليزاريو وتجرى عليه وعندك وافريقيا حنا حاضرين فيها الدول العربيه حنا، فهادو مسائل اللي خصها تحط انا في التقرير الادبي. بالنسبه نزيد كأس العرب بالله يخليك. بالنسبه لكأس العرش وبطولات المغرب، الى رجعتي للتقارير الادبيه ديال الجامعه، نادي الكوكب الرياضي ديال المراكشي خدا 5 ديال المواسم متتاليه كأس العرش وبطولات المغرب للفرق. هاد 5 الاخرين كاملين ماشي 3. راه الى رجعتي للتقارير الادبيه راه غادي تلقاهم. يمكن ساهلوا راه ماشي غير. وحنا كنادي تنطالبوا الجامعات بدات دير لنا سيدي شواهد اللي كتبرهن انه راه خديتي هاد البطوله ماشي الكاس. راه كتجي كاس، راه يمكن غدا نشري كاس قدامكم فيه بطولات المغرب ونحطو قدامي، ولكن حتى تكون شهاده فيها الخاتم ديال الجامعه فيها هذاك تبرهن انه راه، ولو انه راه في التقرير الادبي راه كاينه وراه تخرجها صحف وراه كدوز، ولكن التاريخ راه هو هذا. واليوم نسينا، يلاه دازت 3 5 سنين نسينا عامين، وغدا غادي تدوز 10 سنين غادي نساو هاد 5 سنين كامله.
اللهم حتى يكونوا شواهد اللي كتعطى تنطلبوا الجامعه الله يخليك. دازوا بالنسبه للتدريب، فاحنا في التقرير الادبي تديروا لنا التدريب اللي دازوا محليه، وداز تدريب دولي وما درتوش، لا في المغرب داز عندنا في المغرب وتكونوا مدربين هنا وما دارش في التقرير الادبي اللي هما مدربين. يمكن غدا يمشي يدرب في فرنسا يدرب فين ما هاد الوطن اللي خداو هاد الدبلومات، ما دارتش في التقرير الادبي. بالنسبه لتاسيسات العصاب، تاسيسات العصاب انا التساؤل اللي عندي، العصاب تاسست جمعيات وين نعرفوا غير العصاب، هاد العصاب اللي تاسسوا شحال الجمعيات اللي فيهم بعدا غير نعرفوا، لانه تيمكن انه مثلا حنا في جهتنا القانون تيعطينا الحق ما كتاش، ولكن القانون تيمكن لنا نمشيو مع عصبه من العصاب اللي قريبه لينا. ولا بغيتو قلتي لنا المينا غير بغيت نذكر السيد الرئيس انه راه الجامعه كانت خدت على عاتقها جوج الحوايج، واليوم راه قلتي وحده منهم غادي نعاودها وغادي نعاود حاجه اخرى لان الجمع العام هو فيه تيشجع. كاين الاولى هي انه الفريق اللي دا كاس العرش وبطولات المغرب كدار ليه منحه من الجامعه كيف جميع كاع على ما اظن كاع الجامعات اللي السيد المحك ممكن يقول لي ما كتعطيوش كنعطيو الناس داروا كاع تما داروا الديون الناس يتهضروا. انا اللي بغيت نقول لكم الله يخليكم هو اننا راه هذا التاخير اللي طرا في جامعتنا لا في بطولات المغرب ولا في كاس العرش كل سنه، والبرنامج اللي تيتوخر راه تيأثر على السير العادي ديالنا كالجمعيات، لانه حتى تمشي انت كجمعيه مثلا غدا بديتي تحط ملفك عند الجهات، مجلس الجهه مجلس الجامع مجلس تيقول لك جيب لي البرنامج ديال الجامعه وجيب لي كتلقى انت كاين شي حوايج اللي ما عندك تيقول لك انت ملفك ما كاينش، انت ما يمكن ليناش. دونك حقيقه انه كاين المشكل ديال السيبونسيون ما كايناش، ولكن راه اثرت علينا حنا سلبا، راه ما تيمكنش حتى النادي ما يحط ملفو عند السلطات باش ياخذ كتلقى رياضه ما عندها حتى حاجه وتتلقى تيمشي عند الجهه ولا عند المجالس وتياخذ سيبونسيون. واحد اللي عنده نادي بيان ستركتوري عطي ابطال في الفريق الوطني حتى يحط ملفو تيقول واخا بلاتي نتوما الجامعه ديالكم كاينه جامعه اخرى وكاينه سميتو عندكم مشاكل وتيقصيونا واخا كاينين النتائج فهذا مشكل من المشاكل اللي دار لنا اش كتقول الوزاره في هذه الوضعيات؟ حنا كانديه كنعانيو. احنا جينا الوغ نبدا نعم حيد حسن. Je vous demande لكم quelqu'un intervient soit يذكر لنا الكلوب soit يقول لنا الكلوب ديالو السميه ديالو. معليش انت معنا الوغ بالنسبه لهذا جو ريبرون من لا فان كل خلصه ان لا سوبفونسيون بريفيكتورال ولا ريجيونال الناس اللي قالوا لك راه كاينه بزاف فيدراسيون سي دي جون كي ايغنور المال باسكو 3009 كما قلتي دابا الان في بلادنا الاعتراف بجامعه وحده سلون لوا 3009 بون كاينه هاد المساله لان تخبطنا فيها حتى حنا لان عاد نقول لك في اكادير باش نوقعوا بين قوسين حنا درنا كاس العرش نهار الحد واذا به كيخليونا حتى اخر لحظه وكيلوحوا لانفورماسيون ديالهم بان راه عندنا كاس العرش في اكادير. طبعا في اكادير كانت فرقه وحده جوج الفراقي مقسمون ما علينا ما ندخلش في الديتاي. فاتصلنا بالمدير الجهوي ديال الشباب والرياضه الذي تفهم الوضع، كانوا عنده وثائق لان مشاو جوج الناس عنده وعطاوه الوثائق، فراح عند السلطه. السيد الاخر عنده واحد الرساله باطارير كان جا الوزير جديد اول ما برك على الكرسي هو صيفط لي فاكس
او حطوا رساله كنهنيكم طبع الوزير المجر وكان عارف المشاكل. الديوان ديالو لا جات رساله كيقول السي بشير رئيس الجامعه شكرا. دونك هذه الرساله امام الاداره العامه راكم عارفين ما قالوا هذا راه الوزير كاع عاطيه كتاب هذا ديال الوزير، ومع ان حنا عطينا الاعتراف ديال الوزاره من العمر والرئيس واللجنه الاولمبيه والوثائق والريسيبتيسي ديفينيتيف ديال الاداره وتخبطنا، فاضطرينا ان نطلب من رئيس اللجنه الفنيه الاولمبيه هو اللي اتصل بوزير الداخليه شخصيا باش يقول ليه واش المملكه فيها جوج ديال الممالك، راه كاين كاس العرش لعبنا واحد كاس العرش كيتلعب مصاريف فيها الثانيه باش يدخل في وزير الداخليه كمان سي ترو، لان كان المشكل يتحل ما بين المدير الجهوي والسلطه المحليه، لان المدير الجهوي يمثل الوزاره، فما هو يقول لك لا سيدي راه هادو ماشي قانونيين. دونك اضطروا عاد باش جا عنده قال لهم تجريوا عليهم قال لي ما عيطش يا وزيري ديال الشباب والرياضه، حنا علمناه بان هناك تدخل وزير الداخليه. دونك الا ما بغاوش يعطيو المنحه ما عندهمش حق باش يقول لك حنا كانت دوزيام فيديراسيون كاين ممثل وزاره الشباب والرياضه يتصلوا به. انا في راسي هذه الهضره هذه وقلت نفس الكلام، راه كاين ممثل وزاره الشباب والرياضه كيمكن ليه هو يتدخل باش يقول لهم لا سيدي هادو تابعين لهذه. على اي حال بالنسبه للكلوب فانا عارف بانه 2014 2015 قرر اننا غادي نعطيو منحه للانديه اللي هي دات كاس العرش ودات البطوله، وهناك حتى الانديه اللي شاركت عندها المنحه ديالها الى اخره، لكن وقع ما وقع ما جات سبونسيون دونك ما قدرناش نعطيو. ونصيفطوا ستاج ان جوار كنا قلنا ان جوار يمشي للستاج على الاكستيريور. لا انا غير هادشي هذا غير باش يبدا يدوز يبدا يتحط ثاني باش نهار تكون يجيب الله التيسير ما نكونوش نسينا داكشي اللي داز. لا دو توت لي فاسون بالنسبه للوزاره الان واللجنه الاولمبيه هما متبعين هذه الاشياء. اللاعب اللي غادي يتصنف من 100 للفوق يعتنى به. سالوني ما الكلاسمون تاع اللعبه ديالك كومبيان، راه عندهم دوسي كومبلي sur chaque joueur classement dialogue international. Donc de ce côté-là, on est tranquille. Et non, la preuve, je crois qu'il y a 2 joueurs qui vont être sélectionnés pour participer aux Jeux d'Afrique. Surtout avec les joueurs français et nous sommes en train de voir ils seront parmi les meilleurs sur le niveau que je connais les jeunes. Surtout avec les joueurs français. انت سيرتو هذاك اللي عندنا في فرنسا ولا عندنا في المغرب؟ الا قلتي سيرتو هذاك اللي عندنا في فرنسا سيرتو جايبين واحد من فرنسا، لان واحد ما يمشيش بوحدو يلعب باريكي، دونك غادي يكونوا جوج ناس اللي غادي يشاركوا. بالنسبه للسيرتيفيكا هذه ماشي مشكل، المشكل بس وقت ولا نظام ولا شي حاجه، ملفي كنعطيوهم هذه ماشي مشكل، هذه ما كاين حتى اشكال. 5 فوا فيريفي فاتو نحيدوه. لو كونغري ما بغيناش ندخلوا بزاف الامور في لو رابور مورال حتى ولينا كنساو بعض الامور اللي هي مهمه، لان حاولنا باش ما يكونش فيه باش حتى اللي قرا رابور مورال ما كيجيش يدير القز لي باراغراف. Alors donc le paragraphe ديال الكونغري فعلا il est intéressant que le Maroc est toujours prêt في الكونغري international وله مكانته والحمد لله بوليزاريف دينا معاه مشكلته، دونك يا اوكان بروبليم. بالنسبه للكلاسمون انترناسيونال لو مينيستير والكوميتي اولمبيك راه عندهم لي دوسي ديال الكلاسمون الى اخره. s'il n'y avait pas ce classement, je pense pas que les jeunes seront sélectionnés en attendant l'officiel باش يلعبوا في les jeux Jeux africains des jeunes. Donc déjà on serait représenté Inch'Allah et bien بكم j'attends un résultat. يعني عندي امل ان نكونوا في لو نيفو، لان في الوقت اللي ادم كان لاعب في تونس راه برهن بطريقه التدخل ديالي ان الان المستوى طالع. هادو لو عطيناهم شويه، لان قال لك اعطيها ربيعه تعطيك حليبه،
دونك ما عطيناش الربيعه، راه عطى داك الشيء اللي عطى الله الصغرى كيترينيها في مراكش. نهار اللي عاد نهزوه ونصيفطوه مع لا فيدراسيون انترناسيونال افريكان بوغ aller ailleurs، راه غادي نوصلوا لا او فو فولي. فعلا نو لو فيليسيتون. دايوغ راه داز تقرير اللي خفيفه انه لو بوديوم اراب لقينا الامور القديمه ديالنا، لان نهار تخلق الاتحاد العربي والمطر الاولى راه كنا le Maroc était le meilleur parmi les meilleurs arabes. Après uniquement la Syrie, il y a le Maroc. Donc on avait de bons résultats. Donc je crois bon الوزاره قامت بدورها، انما احنا اللي صيفطنا لا كوريسبوندونس لجميع العمال وجميع المديرين الجهويين، وكان عندنا امل ان ننسقوا مع الوزاره نقولوا دي انتم كتبوا المديرين ديالكم باش هما ياخذوا، هما اللي قراب اكثر منا احنا للسلطه المحليه، لان هو اللي مشى للسلطه المحليه كما وقع في قنيطره. قنيطره ما عندوش الحق يتكلم انه جامعه ينشط كنادي، ولكن كجامعه ما كايناش، لان العوده نقولها الوزاره ولا اللجنه الاولمبيه كتعامل ديريكتومون مع الجامعه ديالنا، عمرها ما تعاملت بالشطر هذاك السيد الاخر. دونك انا كنرفض شي واحد يقول لي عندنا جامعه ثانيه. كاين الناس كينشطوا اوكي، ما كايناش جامعه ثانيه بلادنا. عندنا 3009 يقول لك اون سول فيديراسيون. ثانيا تخطوص للجميع، هو نجيو نخلقوا شي حاجه من الجنب الاخر، اجي للجامعه ونخلط ولعب وغوت ونهار لاسومبلي هنايا ورينا علاش قادر وورينا البروغرام ديالو، وفي الانتخابات تقدم الى نجحتي الله يعاونك، وليس تمشي مورا الحيط ودير شي حاجه اخرى. الملف عرفت ما ندخلش فيه في الديتاي. جو كوا جي ريبوندي ا توت لي كيستيون سون اوكين، ما تفكرنا شي حاجه عاوتاني. غير تعطونا راه نيمون كرابا او كلوب اكتيف. دونك ندوزو تصويت على التقرير المالي والادبي الى سمعتيو. Quels sont les gens qui sont pour le rapport? pour le بلاتي دابا كاين لي كلوب جداد، كاين كلوب كاين الاصوات اللي داز. لا غادي نشوفوا دابا عدد الاصوات. لا الا احتجنا عدد الاصوات عندنا عدد الاصوات دابا غير كي بوغ الى عدد الاصوات. نعم الصوت كاين عدد الاصوات. لو كاين جمعيه اللي عندها مثلا 5 ديال الاصوات، كاين جمعيه اللي عندها صوت واحد. لا ففي التصويت الا كلشي اتفق اوكي. الا كان كلشي اوكي ما تحتاجش الناس كانت الا كان خصنا نصوتوا اسمو ولا اللي عنده بعض الاصوات اللي عندنا. الا كنقول الاخوان كي اي بوغ لو رابور مورال لو رابور فينانسي كون ليف لو بوا باش نشوفوا. الوغ شوفوا غادي كونتر لي كونتر هو اللي شوفوا لي كونتر سي ميو. Qui sont Président, on a observateur, on va voter ou d'accord. علاش انا حديث qui contre abstention. شكرا. Nous vous remercions pour la confiance. سنة النتائج يا سيدي. نعم سنة النتيجة واش بالإجماع؟
Approbation du PV de la dernière Assemblée Générale et vous l'avez dans le SFNA لكم. Je te remercie الحاج اللي كنت قاعدين يسهل ونشوف دونك راه عندكم هنايا لو رابور juste après juste après le rapport financier. هو سيصيفطو لنا قرينه بغاو يتعاودوا لا ماشي دونك اخوان لو بي في راه عندكم de toutes les façons je vois qu'il n'y a rien de plus alors le plan c'est approuver le PV. Est-ce que qui est pour le qui est contre l'adoption du statut? Abstention. Alors donc je passe au plan d'action 2017-2020 que vous avez grosso modo chez vous. les pages. Donc عندكم alors le plan d'action alors 5 pages. C'est comme 5 pages. La 5e page. La 5e page. ربع الإخوان البلان d'action زيادة votre attention. Donc grosso modo il répond à certaines questions qui ont été posées. Le développement du badminton pour tous. D'ailleurs, le point 4, promotion du badminton scolaire et universitaire. Je retourne au Shuttle Time. Donc, Shuttle Time, avec la Fédération internationale, il va nous donner 4 actions de Shuttle Time. C'est-à-dire, au niveau de région Rachidia, région de Fès et région de Tango. 3 régions. 4e, quelle est la région qui va demander ça. Participation aux compétitions internationales, formation des cadres techniques à tous les niveaux et développement du badminton féminin. Donc on va avoir le plan d'action où la commission technique doit se pencher avant qu'on ait une réunion avec le ministère pour la commission technique ou la DTL va accompagner les gens qui vont discuter avec le ministère pour le projet qui sera détaillé. Alors budget 17-18, on n'a pas vu le faire, ni l'achever. Il y a une nouvelle méthode au ministère. D'abord l'évaluation. D'abord, quand on va évaluer ce que nous avons fait, on passe au budget. Donc le budget sera fait ultérieurement. Alors, il y a un point qui a été sauté, c'est les nouveaux clubs répondant le club de Fès. Alors, nous sommes arrivés à 40 clubs.
donne le nom, ويوقف le club nouveau. Alors, c'est les anciens. كلوب شباب الزقطوني. شباب الزقطوني. وفوق نشوفوك شنو يدك هكا. وانت ولد شباب الرياضه. تسد الرئيس الله يخليك حتى عطينا سميت الكلاب عطينا المدينه راه كاينه بارتو يا شباب الزقطوني كازابلانكا. كلوب بادمينتون ضرب غلب كازابلانكا. سي الناصري. هذا سي الناصري راه هو اللي يعاونكم في الكومينال كيعمل عضو في مجلس الدار البيضاء. اللي كيراه داك الشيء راه هو اللي كيعطيوه. امل سيدي عثمان. سي معلم. كلوب ازمور. ما شفتوش هذا ما جاش. وداد السماره ما جاش هو ديالو. قلميم. كلوب قف اخويا. اسوسياسيون اولمبيك عبده. طفل عبده. أصدرام كلوب دو بولميما. أصدرم بالشيحة. نطلب منك الله يخليك بي وزيز ما معنى أصدرم؟ رئيس جامعة السميه ديال واحد الجبل عندنا تما في بولميما دونك اختارينا هاد السميه كوم كوا هي يعني واحد السميه كتعكس ديك المنطقه. مي لا سينيفيكاسيون ديالو اللي عنده شي معنى اخر ما بالنسبه للاسد يكون عندنا حيت كرات شي حاجه ممكن ندير الممر هو اسد بحال الشقه ولا شي حاجه كلوب منتصر امجد حي الحسني جد يلا هلا كلوب قلعه مقونه قلعه مقونه اسوسياسيون تنغير اسوسياسيون سجل وسا كلوب خريبه كوريبلا اولمبيك زناتا بادمينتون كازابلانكا اولمبيك سوليداريتي سبورتيف كازابلانكا La Ligue de Tiznit Sahara, président. La Ligue de Dal'ata Filal, président de la Ligue. Dal'ata Filal. Oui. Donc, on a les clubs qui sont. راعيت عيط ما تزيد تزنيت C'est la Ligue Suisse du Sahara. Et l'autre, Club Ahmed Tiznit. ما عندناش إذا نظن Voilà les khoines. Examen de vœux. On n'a pas d'examen de vœux. Nous passons au dernier point, c'est le divers. Donc,
Alors, là, c'est le point divers. S'il y a quelqu'un qui veut intervenir rapidement, comme ça, c'est le même ici. بالوجراء عفوا اول حاجه هي ما تقالش l'expert comptable c'est واحد كيتجوز ديال السيرتيفيكا الا تحط غير باش تقال الجمع العام. Alors, le comité directeur, on a décidé qu'après l'Assemblée, le bilan اللي جبنا ذاك العام وذاك الناس قالوا احنا ما قاريش البيلان ديالنا mais on déposera lundi le dossier ديالنا عند l'expert comptable pour avoir le certificat ديالنا لأن غادي يتعطل علينا كون عطينا اللي غادي يتعطل علينا. Vous savez bien le mois d'avril c'était le mois de dépôt du bilan donc aucun expert comptable n'a pas le temps. Donc par la suite on dépose l'expertise et au Marouf. Donc alors dès qu'on aura le papier, on essaiera de vous l'envoyer comme d'habitude au club, comme au ministère, comme au comité olympique. Il n'y a pas de problème. Maintenant, nous sommes toujours dans le point d'hiver. Vous savez, pour avoir l'habilitation maintenant, le ministère, il y a 4 mois ou 5 mois, il y avait une réunion, on devrait avoir l'habilitation pour bénéficier et des subventions et de beaucoup d'avantages d'Oula. Le problème qui nous a retardé, c'est la domiciliation. On allait déposer le dossier d'Yelna, le logo d'Yelna, le truc comptable. La domiciliation, si le modèle complexe a refusé de nous le donner à toutes les fédérations dans leur coincé. On a parlé avec le président du comité directeur. Il a promis de toucher le Wali de Casablanca pour lui dire les gens habitent depuis 1983 parce que les locaux, les Tataoulinas complexes, à l'occasion des Jeux méditerranéens et c'était à l'occasion de Feu Smlali qui a fait bouger un peu pour qu'il donne ses locaux. Voilà, d'accord, de la situation. Mais on a besoin de ce papier pour déposer le Nasaïd Diana en bonne et due forme. Sans ce papier, on ne peut rien faire, mais on va faire le nécessaire pour avoir ce papier. Et on aura aussi le document de l'expertise, les documents Diana, Inch'Allah, Rahman Rahim. Shukran. Je parlais de quelque chose. Aussi, je vous informe que le comité olympique aussi, il est en train de travailler sur de doter les fédérations d'un système informatique qui gère les licences, les affiliations, toute la correspondance et il va faciliter la tâche à la fédération parce que vous êtes chez vous et de chez vous le site et vous pouvez inscrire les licenciés et le système contrôle l'âge. Parce que on l'a vécu d'ailleurs, Merlissi était avec nous en Algérie. On avait un joueur, alors il ne faisait pas l'âge de la compétition. On n'a pas fait attention. Parce qu'il peut inscrire un joueur aujourd'hui cadet, le système refuse. Dès qu'il trouve le nom, il te stoppe. Avec la lampe rouge, attention, il y a un problème. Donc, le système, on a un marché qui peut faire ça pour toutes les fédérations, Inch'Allah. بتصرف الرياضي وإن شاء الله يكون خيرا لا مدام نائلة si Anas le dynamo, si je peux l'appeler le dynamo des statuts, ils sont là pour, je sais qu'ils nous ont toujours aidés. Vous l'avez parce qu'ils sont là. Ils nous ont toujours aidés. Et ils ont toujours reconnu la fédération des donc, oubliez qu'il y a une fédération et allons-y vers l'avant. Du fait que Monsieur le ministre nous a reconnu, donc ma prêche ambiguïté. Salim, je passe. Hein?
Alors en attendant que Sidi Mahi nous rejoigne, je passe le mot à Madame Edna, qui est chargée au ministère pour des budgets, des équipements scolaires. On nous dit qu'elle a mal à faire, parce qu'on ne voit pas par-ci par-là, donc... تحنا بدورنا كوزارة الشباب والرياضة تحنا بدورنا كوزارة الشباب والرياضة كنأملوا أن كل جامعة تاخذ الطريق ديالها قانونيا وتقنيا إداريا في إطار الحكم الجيدة لسير الجامعات الرياضية. حنا هنايا كوزارة باش نبينوا الرأي العام وباش نبينوا الجمعيات اللي حاضرين أن كاينة جامعة وحتى هي الجامعة الملكية المغربية لبادمنتون على رأسها السي عمر بلالي. حنا هنا غير باش يكون السيرورة باش نحترموا القانون باش الرياضة تاخذ واحد المسار ديالها صحيح كما قلت سورتو لي بلان. وكنشكر الحضور ديال الجمع العام على التعامل ديالهم الرياضي كما قلتي وعلى نجاح الجمع العام. شكرا. كلمة السي الأستاذ بمحي ممثل اللجنة الوطنية الأولمبية. شكرا سيد الرئيس. أخواتي إخواني، أولا بغيت باش نبلغ لكم أول حاجة تحيات نتاع السيد الرئيس فيصل العريشي وكذلك أعضاء اللجنة الأولمبية الوطنية المغربية. وحقيقة حضرت هذا الاجتماع هذا المبارك وفوجئت بالمستوى العالي في النقاش، مستوى كبير ديال الحب ديالكم لهذه الرياضة. وكذلك اللي فاجئني أكثر كما قالوا الأخ المنيسي النتائج الكبيرة التي حققتها هذه الرياضة، واللي حقيقة يمكن ما كانتش كلها في التقرير الأدبي، ولكن تثبت ثبوتا قطعيا على أن الحمد لله المسار كبير رغم بعض الصعوبات وبعض هذا. وانا تعرف السيد الرئيس والمجهودات التي يقوم بها واللي دار بزاف د الحوايج باش هذا الرياضه يزيد بها الى الامام. اذا اسم اللجنه الاولمبيه الوطنيه المغربيه تنجدد لكم التشكرات نتاعي والافتخار ديالي والاعتزاز ديالي بكم، لان حقيقه غاديين الى الامام بخطوات ثابته وباصرار باش ان شاء الله. احنا تنعرفوا جميعا على ان الان الرياضه والسبيله اللي راه كان فيها شي اللي تتجهلوه، يمكن بعض الاخوان تيجهلوه، ان الاخ البلالي عمر كان من الناس اللي دخل الرياضه للدستور المغربي 2011 فاش بغات تصاوب المشروع ديال الدستور المغربي. كنا اجتمعنا حنا واحد المجموعه ديال رؤساء الجامعات ومشينا لعند اللجنه الاستشاريه ديال الدستور المغربي ودخلنا الرياضه اللي الان اصبحت كحق من حقوق الانسان في الدستور المغربي في 3 الفصول. هادو راه الناس اللي وراء الستار اللي خدموا باش دخلوا هذيك الرياضه بدعم من وزاره الشباب والرياضه انذاك ودخلناها في الدستور. 3 الفصول الان تتنص على ان الرياضه هي حق من اسماء حقوق الانسان تبعا اولا لان كان عندنا واحد السوباسمون جيريديك، واولا الرساله الملكيه الساميه ديال 2008 24 اكتوبر 2008، وكذلك لا شارت انترناسيونال ديال اليونسكو اللي تعتبر حتى هي بان الرياضه حق من حقوق الانسان. لذلك الرئيس ديالكم خدام، نتوما خدامين، النتائج خدامه، ما يساع اللجنه الاولمبيه الوطنيه المغربيه الا ان ترافقكم وان تذهب تساندكم في جميع اعمالكم. شكرا. J'ai de quoi je remercie la presse ici présente معنا وحضورهم إن دل على شيء إنما كيورينا أن الصحافة الرياضية وراء كل رياضة. قبل ما ننتهي من الكلام c'est la surprise la fédération royale marocaine a été gérée par les procédures administratives et comptables. Il y a tout ça qui a été préparé et nous attendons d'ailleurs كنا درنا في l'ordre du jour mais ما صيفطناهاش لكم donc حيدنا. mais غير pour vous dire بأن
les procédures administratives et comptables de la fédération sont prêtes. Lorsqu'il y aurait le secrétaire administratif, le DTN et l'entraîneur, nous avons les procédures administratives et financières qui sont là pour qu'on soit clair. Donc, هذا هو آخر كلام ديالي وأشكر الإخوان الحاضرين، أشكر الإخوان اللي جاوا من بعيد، أشكر الإخوان اللي جاوا من قريب ونبقاو باتصال لأنه الآن après l'Assemblée il y aurait des tournois mais des tournois régionaux. Premièrement عاد باش ديك الساعة لأن دابا كاينة عندنا دو ليغ، لا تروازيام va être et la quatrième je l'ai oublié c'est Marrakech. Parce qu'à Marrakech, il y a déjà 2 ou 3 clubs qui sont en train de se créer. Donc, il y a 3 clubs ou 3 Khourinjaïdines. Ils peuvent faire leur ligue pour qu'ils fassent leur tournoi sur place. Donc, chaque ligue va travailler à la Ziyara. On a dit pour les informer de la création de ces clubs et des ligues. Je vous remercie. ريح تحت اترك شوف اخويا شوف بلاتي استغفر الله